عالسلامة. السلام عليكم، مساء الأنوار. وش راكم؟ سامحوني، باردون. مساء الخير، بونجور، أهلا وسهلا، مرحبا، هوش دينيس، مرحبا بكم. وش راكم؟ وش راكم مع الصحة؟ سافا؟ راكو بخير؟ وقيلا بديت بزاف قبل الوقت، ميم با غير 10. معليش، لو طون لي يطلع عندنا شوية لو لايف. وش راكم؟ سافا؟ فوزالي بيان؟ وش راكم مع الصحة؟ صحة مولودكم، مولد مبارك ان شاء الله. الله يجعل ينعاد علينا بالصحة والهنا. فوالا هذا اليوم المبارك، صحة مولودكم وصحة مولود كامل الأمة المسلمة. محبوبة لكل عام إن شاء الله يا ربي. الوغ قولوا لي واش راح نطيبوا اليوم. سالي غنية، عسلامة، بديت بيك. أهلا حورية، ياسمينة، يان، سلام سلام، أهلا وسهلا، مرحبا بكم، مرحبا tous les Algériens partout dans le monde. ومرحبا بنو frères les Tunisiens et les Marocains et مرحبا tout le monde tout le monde tout le monde. Voilà. أنا اليوم je vais partager معكم تريدة قسطنطينواز، ولا تريدة تاع الشرق الجزائري، تاع لست دالجي. دونك فوالا نديرو تريدة ان شاء الله. وتاني نديرو طمينة الجيرواز اما فاسون، والتريدة قسطنطينواز تاني اما فاسون. دونك مرحبا بكم ناس قسنطينة، ناس عنابة، ناس باتنا، ناس الشرق كامل. ما تقولوليش برك لا ما ديري لهاش هادي، لا احنا ما نديرو لهاش هادي، لا احنا ما نديروش هادي. دونك التريدة تريدة هادي جو في جوست لافي مي مان ومن بعد نوريها لكم. تريدة هادي بيان سور راهي تندار صوص بلانش وتندار صوص روج. هي كساسوا نورمالمون فا جو بونس كو لي دو ما يديرولهمش الخضره، بصح انا حندير لها لا كورجيت وما يديرولهمش لي زيبيس ميزا باغ فلفل حمار كيما تقولوا نتوما، لو بافرون روج ولا بابريكا والملح وفلفل الكحل، سي تو. انا حندير لها جو في تريشي، حندير لها شويه راس الحانوت باسكو جبتو معايا من الجزائر، لي جوست مانيفيك، لي اكسترا. دونك نحب في التشخاخ ولا هاد لي تروك لي بلا تراديسيونيل تاعنا، لي بلا تراديسيونو باردون، نديرو نحب ندير راس الحانوت هذا. فوالا دونك سامحوني سي جي تريشي. بارطاجي سيل فو بلي بارطاجي ان بو لو لايف باش يطلع شويه. وحنحكي لكم على التريده هذه شكون اللي دارها وين اندارت. سامحوني جو في جوست لافي مي مان. كوكو كوتورة، اليوم ما كاش تختوخة. نادية اختي اليوم دارت رمضان، شريبة متوبة ملحمة حلوة. صحة ولهنا بصحتكم. الوغ انا صافي با تيلمون لونطون ملي كليتها تريدة. جو فولي فيغ رشطة كيما حنا نقولوا رشيطة.
وما كتبش ربي المخلوقه اللي سيتي بريفي نشريو عليها عندها شغل، دونك كانت عندها خدمه، دونك ما كتبش ربي راح ندير تريده كامل النعمه كيف كيف كامل لي بلا. المهم الانسان يدير حاجه فعل تاع المولد، وهذه هي. دونك شوفوا التريده هذيكم الي مانيفيك، الي اكسترا. بون il y a un problème de lumière جاب لي ربي. شوفوا je sais pas si vous voyez، شوفوا كوم الي صفراء ماشي بيضاء وماشي خشينه، ولي اكسترا. تقولي داروها ناس الشرق الحراير وهذه داروها الاتراك. فوالا هذه باردون سامحوني ندير برك الماء في لاتاي ونجي نحكي لكم على الوغ التريده هذه. انا ما بال مير عجوزتي تركيه ديرها، دارتها ما عجبتنيش. فوالا جي با ايمي، ويقولوا لها تيريدا كيما حنا. دارتها اي جي با ايمي باسكو خشينه. طيبتها كيما نطيبوها حنا مدهونه مفوره ايتو، ابخي خشينه اي بي جاتني كوم دي بات باسكو مديوره بلا فارين، دونك سيتي فريمون كوم دي بات. وهذه لا فوا باسي دبرت عليهم باسكو دارتها ما بيل سور قيله بابا غو بونجور. السلامه يا بابا العزيز، واش راك؟ بابا راهو معانا سافا. هضرت معاه في التليفون. انا بابا ما نعيطوش بزاف بالكاميرا باسكو كي نشوفو نزيد نتوحشو بزاف، دونك دوكو الكاميرا سي تري راغ. راهو يشوف فيا كلامي على الحق. مرحبا بك بابا، مرحبا بك يمنى، نورتونا. فوالا دونك التريده هذه قلت لكم دارتها ما بيل سور ومعاها ما بيل مير بيان سور اون فوازينايل. هما يديروها بلا فارين، جيت انا دبرت عليهم قلت لهم ديروها بالسميد، ديروها بالدقيق، فوزالي فوار لو ريزولتا. ولا تحبوا تخلطوا زيدوا شويه فارينه معليش. دونك ايزون ادوري وداروه بالدقيق تاع مويان، ماشي ميم با دقيق تاع العجين، باسكو الدقيق تاع العجين سورتو في انكارا يلي انديسبونسابل ما ينسابش. دونك فوالا داروها وكيما حنا سي لا ميم فاسون تتعجن عجنوها وخلوها تريح، ومن بعد قطعوها دي كاري جو با باسكو كنت معاهم في الواتساب كي كانوا يديروها. دونك قطعوها وخلوها تنشف ونشفت شويه وقطعوها كيما حنا بالموس تو سا، وخلوها تشيح كيما يقولوا ناس قسنطينه. فوالا صافي دغوله نقرا مولود حسناوي بابا يكتب سلام، الوغ كو مسكين خاطيه كامل العربيه. صحيتي يا من عليكم السلام اهلا. دونك فوالا نبداو على بركه الله ما نهضروش بزاف. الوغ واش عندنا تريده بيان اونطوندو. عندي هنا زوج حبات بصل كبار مي الوغ كبار، وعندي اون بون طوماط. فوالا نرحيهم. عندي لو بولي اي لا فياند، هي تشخاتشخ كامل يعني كل واحد ومقدورو بيان سور، مي دو بريفيرونس واحد يدير الدجاج واللحم. الوغ انا حندير لها دو مورسو، دو بيتي مورسو تاع البقري طرف غنمي اي دو كويس دو بولي. فوالا دوك نديكم لهيه ونطيبو انصامبل. ندير لها كيما قلت لكم زوج حبات بصل كبار و طوماط، زوج حبات ولاد الدجاج بور لا غارنيتور نحطوهم يغليو من بعد. ندير لها دو كورجيت، يعني سامحوني كانت عجوزتي الله يرحمها لا غران مير مون فيس الله يرحمها ويوسع عليها كانت دير لها لا كورجيت. فوالا انا ندير لها دو كورجيت دايوغ هي اللي علمت لي نطيبها، وفلفل حار سي انديسبونسابل. نقليوه من بعد ونرمي حبيبه نرمي حبيبه في لاصوص. اي لي بواشيش والحمص الحميصه تاني اوبليغاتوار. دونك فوالا هادي قبل ما نرحي ندوزو الاخر ندير لها شويه زيت. قولوا لي برك ولا راكم تشوفوا
Oh, pardon. Ça va, vous voyez bien. نديروا لها شويه زيت بيان سور، ومن بعد حطيت الماء يسخن باش نفوروها. فوالا اون في اتونسيون باش ما نكسروهاش. راهو نشفوها جاتهم مي الوغ اكسترا يعطيهم الصحة. تاتا دليدا اهلا وسهلا، على السلامة، مرحبا. صافا، واش راكم ناس الغرب؟ راكم ملاح؟ فوالا نستناو الماء يغلي ونحطها تفور. هذه ما تديناش بزاف الوقت، نسبقوا في لاصوص باش طيب لنا. دونك نجيبكم بلا مارميت ونطيبوا لاصوص انصامبل. علي جوزو معايا هاكا وانا نقل فيكم. فوالا هكذا باش تشوفوا تري بيان. الوغ قولوا لي ندير سمينه ولا ما نديرش؟ ندير السمن ولا ما نديرش؟ انا بالك جو في ميتر ان بتي بو. نديرو شويه زيت افون تو. فوالا الوغ بسم الله. هذه راهي تصير غير بالقطره، تقولوا راهي دارت بزاف ولا. فوالا بسم الله. حطوا لو بولي اللحم يتقلاو. انا نرحي نرحي البصل والطوماطيش. اتوندي مانيش نقرا. غانيه مسكينه راهي تقول لكم بارطاجي لو لايف سيل فو بلي. ندير لها طيب. شوفوا شحال درت تاع السمن. انا جو بريفير نقلي اللحم والبولي شويه زيت والسمن قبل ما نرمي البصل. ابخي كل واحد كيفاه. فوالا نخليهم غير شويه هكذا يشونج دو كولور.
هكذا شويه برك ونرمي البصل مع البصل et la tomate. Voilà. دركا نديرو الملح بسم الله بيان سور من بعد نزيدو ندوقو. وصافي الملح تاع تركيا ماهوش مالح بزاف كيما الملح تاع بلادنا. il est un peu moins salé. فلفل الكحل عندي نص مغرفه ابوبري مغرفه تاع قهوه. Le poivron rouge, فلفل الأحمر concentré. Voilà, ونخليوهم يتقلاو بغردهم. ونزيدو شويه راس الحانوت. Alors جبت معايا شويه راس الحانوت الابيض pour la sauce blanche et pour la sauce rouge. Ça sent trop bon. شويه برك. Voilà. سامحوني parce que je sais que ما يديرولهاش. فوالا وخليت النار بيان سور قويه. فوالا الماء هنا راهو فار. درنا اون بون كونتيتي تاع الماء ماشي بالشحه. ونحطوها التريده ديالنا نحطوها تفور بسم الله. خي راكو تشوفوا صافا. فوالا فوالا الوغ نزيدو نرميو الحميصه. ما عندنا حاجه نرميو هذوك باسكو من بعد نمرقو بالماء سخون. Oh là là, je vois rien. Je vais mettre mes lunettes. Alors. Alors, ce qui concerne Tamina, vous savez, il y a normalement qu'il y a une façon, mais يعني كل واحد كيفاه. شوفوا أنا je respecte tout le monde. Chacun sa façon et en plus c'est des goûts. كل واحد كيفاش يحب يطيب، كل واحد كيفاش يحمص الدقيق ديالو، كل واحد كيفاه سي دي يعني en plus la cuisine كيما يقول واحد c'est pas une science exacte. Voilà. أنا دقيق شوفوا طحت في واحد الدقيق اكسترا. بون هنايا في تركيا لا سمول موين
يعني كاين سي l'embarras du choix. شوفوا كي شراه. Je sais pas si vous voyez bien. شوفوا كي نحي لكم داك الضو. اكسترا مانيفيك مويان ورطب او ميم طون ماشي داك الحرش. شوفوا كي شراه. il est vraiment extra. الناس اللي راكم هنا عايشين في تركيا الوغ تاع الطمينه ما يصلحش لي يتباع عند شوك وما يصلحش لي يتباع عند ايوزبير. والله ما على بالي وين شراهولي هذا. سي ان نوفو باكي جامي شتو. سي ان باكي هيرميتيك يجي محسوب يابس. اكسترا اكسترا اكسترا. الوغ انا ما فاسون كيفاش ندير الطمينه دقيق نفورو. هاد الشمعه راهي صافيه وعلاه. باردون. فوالا انا دقيق نفورو ميزامي. كاين بزاف اللي يفوروها. انايا نفورو ومن بعد شوفوا سبحان الله تقلان لي يفوت تقلى اللحم والبولي وكامل لازم يدخلوا لهم بالطبع هذوك لي زيبيس باش من بعد نمرقوا ما نغصبوش روحنا. نقص شويه في النار هكا. الوغ الدقيق انا فورته في الكسكاس. فورته نورمال مور ما فار. ما خليتوش لونطون مور ما فار الدقيق ابوبري 5 مينوت. سامحوني دقيقه نحل الباب. واش قاعدين مور ما فار الدقيق يفور بيان. نخليوه يبرد. نفرغوه في ان تروك في جفنه ولا نخليوه يبرد تري بيان. من بعد نحمصوه. فوالا من بعد نحمصوه دوغي. شوفوا انا كيفاش حمصتو باسكو راهو طايب. راهو اون بيل دوغي. فوالا ومن بعد مور ما طيب تريده اون فا نبلو الطمينه انصامبل. بون هذا راهو تقلى. غادي نخلوها تفور تري بيان. نملقو درك. فوالا دوك نغلق على لا كوكوت ونجي نقرا لي ميساج. سامحوني. الوغ لا كورجيت انا نحطها درك. شوفوا حكمت الحبه قسمتها هكذا برك. فوايي شوف نحطها درك باسكو تصفر تصفيره وحده ونحيها. يا يما على هادو كومون سو في د لارجون مي سي با بوسيبل سا. هاد لي شارلاتان. نسيمه على بالي اللي انتي تفوريه. نسيمه بلازوغي. حنا كل نفوروه في لا فامي. نفوروه ومن بعد نحمصوه. دونك فوالا واش كنت نقول لكم يا ربي. كاسكو جالي دير. الله يعاونك اختي اويس. يرحم والديك. ربي يعاوننا كاملين ان شاء الله. كوكو نادية سلام السلامة. إلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أختي أنا نطيب اليوم إن شاء الله ربي يبارك لك. جبونس باهية بابو بونجور عالسلامة. الوغ باهية اللي كانت معايا
لا سيمين ديرنيير اللي دارت معايا اللايف لي زانفيتي اللي جاو صافا حبيبه راكم ملاح واني هدرت معاكم على كل حال الحمد لله كي لحقتوا بخير وعلى خير صافا اهلا وسهلا مرحبا بكم فلور روج سلام اول مره نشوفك مرحبا بك اختي مرحبا بك كونستانتين يا يما انايس واش راح تقولي لي نديروها صوص بلانش بولات دو فياند هاشي tout à fait pois chiches et les œufs durs mais merci pour le plat يسلمك حنونه merci كنزو معز بونجور الله يسلمك على السلامه مرحبا بك وصحه مولودكم كاملين vous avez dit que يتفور alors non vous avez dit qui c'est fort تصفر une fois la cocotte oui oui merci merci والله لا دام فكرتني واش كنت نهضر ما قبل فوالا دونك تصفر تصفيره وحده طبعا يعني نقولوها سي فاسون دو بارلي هذه ياك تصفر تصفيره وحده نطفيو الفورنو نطفي لا كوكوت بوغ باش نحي لو بولي دونك نحي لو بولي خاطر بالخف يطيب نحي لو بولي ونزيد نحي معاه لي كورجيت سلام من لندن ناديا بوشيبا اهلا بونجور نزيها سي زينب فوالا الي نجوزو نعاودو نروحو لهنا يا الحبيبه هنا يفي تري شو دونك on verra كيفاش تجينا تريده اللي داروها التراك وي مون امي الحمد لله يا ربي الحمد لله امل عرباجي صحه مولودك الله يسلمك الوغ قولوا لي فلور روج الله يسلمك هدرتك حلوه منين انا الجيريان بيان سور بنت البيار اي ابارامون فلور روج راكي جديده معانا اي فوالا وراني عايشه هنا في تركيا ليلى تنام زموشي سالو صحة مولودكم بالصحة والهنا ينعاد علينا بالصحة والهنا ان شاء الله امين جماعين امال بوزيدي اهلا وسهلا سلام بونجور دو مارسيل اهلا مرحبا قولوا لي واش راح نديروا اليوم جيماجين كامل تخاتخ لا grande majorité c'est tchortchoucha normalement Titi, tu vois pas mes messages, pardon. Bonjour. صحة ولا هنا تاتا نزيهة يسلمك بنتي كاري BKR اهلا دونك فوالا انا نحط كواكو مازال الحال لي معليش نحط ولاد الدجاج يغلي حطيت 2 حبات فوالا الوغ فوالا انا سي فوالا الوغ اللي ما يعرفنيش اللي جاو اليوم اللي راهم جدد سي لي سافور دو لا تركي انا نطيب اطباق تركيا دونك فوالا اي بي مي هكذا في المولود المواسم رمضان اي تو سي لي بلا الجيريان ندير ماكله تاع بلادي سقساوني في اللايف بريسيدون سقساوني قالوا لي سي كوا لي كولتور في الترك ils ont pas de culture particulier mis à part انا كي قلت له المماري قلت له شنو هما قال لي نقراو القران الله يبارك قلت له مليح سي بيان سي بيان
دونك ils ont pas يعني ان بلا سبيسيال يديروه ولا محسوب هكذا. اي بو علاش ما يحبش تغلق هاد لا كوكوت؟ بسم الله. فوالا دونك حنا تريدها نخليوها تفور بيان pendant 5-10 minutes ومن بعد نحيوها نخليوها تبرد تري بيان. انا en général نفورها ça dépend. la dernière fois ولا غير نسيت الا فورتها 2 fois ولا 3 fois ça dépend. هي نورمالمون تاع السميد تفور 3 fois تفور 3 fois. donc voilà. Donc voilà, là يبارك on est un peu plus nombreux que d'habitude. يعني ما شاء الله partagez encore. يعطيكم الصحة pour les cœurs. يعطيكم الصحة, merci beaucoup. Apparemment les plats algériens c'est plus intéressant que les plats turcs. واقيل. Voilà, donc voilà, تريدا تفور تري بيان. نحيوها من بعد نخليوها هنا صافي كوميم 10 مينوت ملي فارت نخليوها تبرد. بسم الله راكم تشوفوا يا اخي. Ça va, vous voyez bien, parfait. والله ربي باقي تسرد شاهي. شوفوا ما لصقت ما تعجنات ما والو. اي سكي بيان يعيطوا لها هكذا, يعيطوا لها كيما حنا هما تريدا. مي كي طيبتها لهم انا هكذا حاروا. Ils étaient vraiment ils ont aimé hein. Bien sûr واش جاب تتجمر في لاصوص خل ماشي كيما كيتغلى في الماء تجي كي المقارون. Ça n'a rien à voir. Ça n'a absolument rien à voir. Voilà, حنا pendant ce temps نحط المقله ندير شويه زيت نقليو الفلفل. سبحان الله مع تشخاتخ الفلفل ما نقدروش نشويوه, لازم يتقلى, لازم يتقلى. دونك فوالا هذه هي. بسم الله. سي شو فوالا نخليوها تبرد تري بيان باش نفوروها اون دوزيام فوا. هايليك انا من بعد نرمي حبيبه حار في لاصوص. دونك هادو اللي نقليهم ندير لهم هكذا باش ما يترتقوش. هاهو كي حليتو هكذا بالموس راهو يريح. كوكي بونسوار. بيبوبان ما شاء الله, شكرا. Bonsoir Nézira, Inch'Allah راكي بخير ainsi que toute petite famille مولودكم بالصحة والهنا. كوكي بوموك شكرا, merci. Alors مساء الخير من باب الزوار. يوسف يوسفة سالم.
عسلامة مساء النور. احنا من الشرق راني نديرو في فرنسا جوبونس. ضحى قرة عيني عزيزتي والله ما فهمتك مليح. فاتحة خلاف وي الناس كل بصح مازال انا كمان درت اللايف على الزوج تاع الجزائر. حنا يلي 4h20 يلي 2h20 جو بونس كو مازال الحال شويه. ياسمين لاغوز عسلامه مساء الانوار. ميرسي حلينا. ميرسي عائشه يعطيك الف صحه من عنابه. الله يسلمك فوزيه تاجين. الله يسلمك اختي العزيزه يسلمك. تحيه الناس عنابه وناس ناس الشرق كامل وناس الغرب وناس الصحراء و tous les Algériens sans exception. Alors à peu près à moins 20 après le fourneau. Je n'ai le poulet. Vous êtes d'où? D'Algérie. Je suis chauffée. Ma mère, Allah yarhamha, c'est une Soukane, c'est la famille Soukane. C'est des Elbiérois, voilà. ولاد البيار. الاصل تاعهم دلس هذوك تاع تساتسا تاع زويته ومليحه وشحيمه. وبابا الله يذكره بالخير كوتي كابيلي mais sa mère الله يرحمها je pense que c'est ses deux parents يماه وباباه côté دلس mais côté كابيلي. Voilà, donc جدي وجداتي paternel يهضروا très bien قبايليه ويفهموا très bien. mais حنا والو بابا والو. Voilà, parce que papa تاني زايد في البيار. donc بابا الله يذكره بالخير وما مير الله يرحمها زايدين في البيار ولاد البيار. et moi aussi انا تربيت في سان رافائيل. فوالا وخوالي كامل في سكالا في لا فامي سوكا لا فامي تنام نحييهم كامل لا فامي ابريغ هادو هما كاملين. دونك فوالا هذه هي انا. دونك راني قدمت روحي اللي جاو جدد ومرحبا بكم. Alors ça va, vous avez aimé? يعطيكم الصحة pour les réalisations تاعكم. Le gâteau كوس بورتاتلس و يا ربي واش درنا؟ Qu'est-ce qu'on a fait comme plat? مور لو gâteau درنا الروز باللوري ترك. et on a fait aussi كفتة اسباناكل. voilà اسباناك كفتة اسباناكل كفتة اسباناكل كفتة. donc ça va كو درتوها. vous avez réalisé les plats يعطيكم الصحة وتاكلوهم بالصحة والهنا. et le gâteau aussi شكرتوه بارك الله فيكم. سخنت الزيت نحطوا الفلفل يتقلى. بسم الله. ولا ما شاء الله. ما مير دلسيه اوسي. وي ماكله تاع دلالسه. قولوا لي هضروا لي على الحناين نديرهم والله غير راني حابه جي بيان اونفي جو بارطاج ندير ان لايف تاع حناين والله قبل ما جو ريبرون واش تخمو واش تقولوا قبل ما جو ريبرون لي لايف تاع الماكله تاع الترك. والله جو voudrais bien. je pensais que c'était أيمن عبد الرحمن. أنا من الأبيار بطرارية. الله يبارك خيار الناس.
ما شاء الله ما شاء الله. الله يسلمكم، الله يسلمكم. ميرسي بوكو. مساء الخير حبيبتي حوريه بن داري. سلام، صحه مولودكم. يسلمك، صحه مولودكم نتوما ثاني. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. امين يا رب العالمين. ينعاد علينا بالصحه لهنا. نصيرة لادوس، اهلا. السلامة، واش مبروكة اليوم؟ رشتة ولا غير كنت حابة انا تاني رشيتة؟ بصحتك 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 بصحتك. aussi j'ai bien envie de vous savez انا ولا غير نحب نشوف لي لايف تاع الماكلة. نزيد نتفاد. فوايي كاين حاجة ما نعرفهاش ولا اي بان شوفها. on apprend à tout âge. on apprend والله دي فوا واحد ندخل هكذا لايف وحده راهي دير باغ اكزومبل ان اكزومبل هاي دير في كسكسو طعم اي بان شوف peut-être que كاين كاش عفسه جديده ولا اي بان جام ابخوندر j'apprends. c'est comme ça que انا تعلمت لي بلا تورك. جو فو سافوار نسقسي نعرف وماشي غير نتعلم الطياب التركي باك سا. جو فو سافوار نحوس نبحث. جو في دي ريشيرش عليه. هاد لو بلا علاش اسمو هكذا. سي بور سا نقول لكم هاد لو بلا يتسمى هكذا باسكو سي كوم سا اي كوم سا اي كوم سا. يمات هاد لي زيبيس يديروا هاد التوابل خاطر هاو الفايده تاعهم اكسيتيرا اكسيتيرا. سيتادير كو مليح مليح لي يتعلم. فوالا اللهم زدنا علما كما يقولوا. سي بيان سي بيان. اي بي on apprend à tout âge. انا شخشوخه داك الزين صحتكم. وي ولا جو voudrais bien نديرو كاش نهار رشتا انصامبل نديرو شخشوخة الطفل. ça me manque والله ça me manque هاد لي بلا نديرهم معاكم plus que les plats turcs. Ah, vous aimez bien, حالة très bien. Voilà, نديرو الحنيونات، نديرو الحناين حنيونات تاع الدلس. quelques plats تاع الدلس. بطاطا فليو، بطاطا فليو، بطاطا بالقديد. الحسرة هما ماكلتهم اللي مجمرة تجي. سي كوا الحناين؟ سي دي genre de brioche. دو بريوش ينداروا بحبة حلاوة والدقيق ولا فارين والخميرة شوية سكر. ils sont trop bons. بزاف بنان. vous allez adorer والله غير نديرهم بربي ان شاء الله بربي. je vais les faire بإذن الله. je vais les faire بزاف بنان. الوغ كاينه مرت خالي اوسي. مرت خالي طاطا صالح الله يذكرها بالخير. مرت خالي الكبير اون ميم طون سي اون كوزين ا ما مير. يا يما الحناين ديالها دير واحد لي كورون تقسمهم هكا بالمقص. او مون ديو هادوك محسوب باش نديرهم محسوب كيما هي من المستحيل بصح صافا يشبهوا صافا. Je crois que c'est ici, c'est des brioches, tout à fait. بصح ماشي des brioches ماشي des brioches hein. خفاف يجوا تقال بصح croyez moi عندهم واحد البنة exceptionnelle والله. Je suis une mamie et je suis en train d'apprendre Naziha surtout vos plats turcs. الله يبارك. شكون اللي قالت لي؟ فاتحة خلاف. الله يبارك. Bah oui, hein, on apprend à tout âge. الغذاء ساك كل واحد واش يحب يدير لهم. وي فازو هاو كاين دراسة معانا. مرحبا بكم كاملين. تاي الشرق حبيبتي انا نحب كامل لاتاي.
لا تاي تاع الشرق نحبو، لا تاي تاع الغرب نحبو، لا تاي تاع الصحراء نحبو. نحب moi je suis j'adore le thé Moutalleh. Alors Aïcha Soukan il met dedans aqda ou raisin sec. Ah oui. Le jus d'orange, كاين اللي يديرلهم jus d'orange tout à fait. كنزوماز. Maintenant الحميد oui خالي حميد الله يرحمه الرحمه مليحه على الميت وعلى الحي. الله يذكره بالخير والله يعطيه الصحه. واش ما يعرفش يدير خالي حميد. انا عندي خالي راهي نسيبتو تهدر كنزوماز نسيبتو خدت مرت خالي قالت لي خالك حميد وسي هذاك الخفاف ديالو هذوك المحاجب ديالو داك المسمن. قولوا لي عليه يا ربي اللي تحبونا ديال اختي بزاف. اختي تفكريني فيه اللي جا داروا اون فوا في داري كان خالد وردوان. فكروني فيه اللي يندار بالبطاطا والشربات فوالا اسمه راحه ترميني. اسمه il est parti. تاع الحناين وي خالي حميد تاع الحناين اللي قالتو الشواط اختيتي عايشه سكان الله يفكرك في الشهاده ان شاء الله. ميرسي. الشواط تاني سي بون ابري سي ديغو moi j'aime pas trop نادي اختي تموت عليه. سي تري بون. الوغ دلال ساوينا راكم معانا قولوا لي واش رايكم في الشواط. c'est vraiment يديروا والله مسكين. جو مو رابيل يا كيك زاني جا دارو وانا كملت درتو. il était fatigué قلت له خليني نكمل نديرو. eh oui c'est bien انا نقول لكم الصح. moi j'aime apprendre نحب نتعلم. جام والله نحب نتعلم نحب نسقسي نحب كيش درتو هذه كيش درتو هذه. سي بيان سي اون بون شوز. فوالا انا نحيت الفلحه ونرد يا خسراه الشواط يا خسراه. شوفوا هاد التريده ولا بردت يلا ما نطولوش بزاف. نفرغ كاس تاع لاتاي باسكو باش ما ندوخش. فوالا الفلحه راني قليتو من بعد نغطيه. تري بيان راهي بردت. هي نورمالمون لو كان نصبر شويه هي نورمالمون نعطي لها اون لوش تاع لاصوص هكذا نخليها تزيد تنشف شويه تشربها شويه من بعد نفورها. صح معليش نديروها هاد لوبيراسيون لا دوزيام فوا سي با غراف. فوالا راهي بردت كومبليتمون نحطوها تفور اون دوزيام فوا. ولاد الدجاجه اللي طفيت عليه alors encore quelques minutes ونطفي
la cocotte. Encore quelques minutes ونطفي la cocotte باش نحي le poulet. باش نحي البولي ولا courgette. Ma mère aussi, elle était à Skela. Skela, elle est de délice. Fazo. Et moi j'ai compris تاني والله واقيلا قلتي لي بلي دنسيه. الله يبارك. Le grand bonjour à votre maman. Anissa. Bon, allez, c'est Aïcha Sultan. Ange blanc. Vous êtes très jolie avec le foulard violet. Merci. Merci, la يسلمك اختي العزيزة. Merci beaucoup. Coucou Neziha, صحة مولودك. يسلمك ناتاشا أبو ديل. شكرا. صحة مولودكم نتوما تاني. سمية. سلام. قالوا لي واش الشوباط من فضلكم. الشوباط c'est une pâte. تتعجن ونطيبوا البطاطا ومن بعد شوفي ولا غير نسيت لا ريسيت صافي لونطون. moi je le fais pas. je le fais pas. ديروا مرت خالي ديروا خالي. moi je le fais pas donc je connais pas très bien la recette. Je connais pas très bien كيفاش يندار exactement. pourtant شفتو كيفاش يديروا mais j'ai pas enregistré la recette. Pourquoi? Parce que peut-être comme c'est des goûts pourtant راني دلسيه mais j'ai pas trop aimé. ما فهمتش. c'est comme ça. Amel Foufa Moreau, en tous les cas vous avez une belle robe. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. هذه je l'ai acheté ici. شريتها هنا في تقسيم. مت بالفرحة كي تستحان وتبيع الجبن. non pas تقسيم. qu'est-ce que je raconte. في فاتح. تقسيم يا با لي روب هادو. شريتها في فاتح. أنا من سيدي حالد دلس. سيما دامو. الله يبارك خيار الناس. هذه رشتة تاع ماما. وي انتي دلسية. فازو وي. احنا رشتة نديروها حمراء. موا رشتة نديرها شوفي لا غراند ماجوريتي يديروها بيضاء وتجي بنينة. جي غوتي رشتة البيضاء elle est très bonne. très bonne. باللفت برك بيان سور. مي حنا نديروها حمراء. حنا لا فامي كل نديروها حمراء. Voilà, Aïcha Soukan, elle est compliquée la recette, mais c'est très bon. صحة مولودكم من مسيلة. تحية ناس مسيلة. عسلامة. أهلا وسهلا. مرحبا بكم. أم بيبة. جو بونس كسي انتي اللي هدرت معاك اللي عندك ولادك هنا البارح. Vous êtes une adorable femme. ما شاء الله عليك. خموس عليك. الله يبارك. عسلامة. زاهو رتيبة. عسلامة. مرحبا بك. Je suis de Constantine. بيبو بن. صافا يا خي. صافا. مانيش ندير ديكات في تريدا. سلامات نزيها. صحة مولودك عمري. حسيبة. ميرسي الحبيبة. لون صحة مولودك دي قسطنطين. تحية كبيرة ناس قسنطينة. أنا تاني نديرها حمراء. وي سي دي زابيتود. والفنا نديرو الله غالب. سي كوم سا. كيما نكبرو كيما مي باغ كونطخ نديرو سي رشتة بيضاء اون شونج. كيما تريدة هادي نديروها تاني بيضاء بلي بوليت دو فياند هاشي. بالبولي نديرها بالبولي برك. et les boulettes de viande hachée. par contre الحمراء نحب نديرها دجاج واللحم. تعطينا ان goût extra.
الوضع واش راهم دايرين فيا. نحي ورد نحي ورد نحي ورد. سلام للجهة هادي قريتها وسيدي ديال لا فامي وغيث ولا وغايس à côté de Betraria. حبيبتي انا ما طونط الكوني هي قرات الميساج تاعك peut-être qu'elle va سهيلة حيمن بالك تعقلكم autrement انا non. سلام je viens d'arriver. صحة مولودك يسلمك سهيلة العزيزة ميرسي. هبة الله. سلام أختي الشواط هي كسرة الطيب وتفتت والطيب لا حبيبة ماشي هادي أحمد البصل والحار لا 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 عزيزتي ماشي هادي الشواط كاين سي فغي رانا نهضروا على الشواط تاع الدلس با الشواط تاع مسيلة تاع الدلس نو يا با هاد هو يطيب و شغل كيما البغرير ونديروا له الشربات جيب لهنا نحل قدامكم بصح راهي واحد الريحه ولا لا يبان سون ترو بون ما كانش كيما طيابنا يعني لا اله الا الله محمد رسول الله ما كان لا ترك لا والو. الترك عندهم الكباب البوراك تاعهم شباب بنين المراقي ولي صوص تاعنا وبس. هنا هاد الدجاج من بعد نخليه يبرد ونحمرو. شوفوا الحميصه طابت تري بيان والبولي واقيلا ما ملح طاب. فوالا شوفوا القرعه تقعد هي شاده روحها. الوغ والله غير دخلات وطيابه محسوب تري بيان امبيكابل والله غير تري بيان ميزيت والبقري بادي دونك شوفوا تري بيان دونك ما نزيدلهاش بزاف والله ما نزيد لها بزاف. نرمي لها راس تاع الحر. المريقه راهي اكسترا بصح نخاف ما تكفينيش دونك دوكو نزيد لها شويه برك قبل ما نزيد ندوق الملح. واحد المريقه راهي باش نقول لكم بسم الله. نزيد شويه ملح با بوكو. فوالا دركا باغ كونطخ بيسك اللحم طاب اللحم الغنمي ولا غير طاب والبقري اوسي بصح نزيد نخليهم باش يطيبوا تري بيان. دوك نرمي ان بو دو طوماط كونسونطري. اليوم لي فوازان نديرلهم تريده هكذا اون صوص تراك ils vont rien comprendre. شنو هذا؟
voit ça. Ben oui. هذا طيابنا يقولوا له الناس. فوالا. ايه بصح نقول لكم حاجه نسيت حاجه. تعرفوا واش ندير؟ je vais enlever un peu de sauce باش كي تفرني دوك الرشطه عقلي راهو في الرشطه باش كي تفرني التريده لا دوزيام فوا ندير لها المريقه باش نخرب شويه مرقه malgré que ما غلاتش مي معليش سي با كلاف زيد تفرن سي bon. Et voilà. Batterie في البريفي. معامل راكي سيسيما. T'es pas avec moi. Donc voilà. واش نديرو درك؟ نحط المقله تسخن نحمر لو بولي سامحوني 2 minutes oui نحمر لو بولي je vais me servir un verre de thé. Ferro cuisette. Je suis une vraie délicienne. Ces chouettes, j'aime beaucoup. Je le fais. Ma tante, mon mari. Fifi. Alors. Et un Tanem. Tanem, c'est la famille Terna. On est de la même famille. Et voilà, le monde est petit. Ahlan. Ahlan wa sahlan. Je pense que c'est ça. Je pense que je ne me suis pas trompée. Alors انا نحمر هاد لو بولي نحطو يتحمر voyez là c'est rapide hein تمتم سامحوني دقيقة je change de feu. Voilà. Merci pour la recette. Étoile brillante. C'est moi qui vous remercie. Donc, نحي الرشطة. بوه اللي على الرشطة. نحي التريدة نفعلت لا دوزيام فوا شتو واش صاير فيا على الشتا بسم الله et pourtant j'aime beaucoup hein, le trida j'adore voilà oula c'est chaud hein
راني فورتها اون دوزيام فوا. شوف ما راهي تيسق ما والو، راهي مزربعه. الله يبارك، الله غير الله يبارك فريمون. الوغ انا دوك واش ندير، نسقيها ان بو دو صوص ونخليها تبرد، نخليها تنشف. بسم الله. فوالا ونخليها راهي فريمون شهي ما شاء الله. خلوها تبرد تري بيان ونعاودو لها لا ديرنيير تفويره. نعاودو لها لا ديرنيير تفويره حتى تبرد تري بيان. لي زاستيوس باش ما تلصقش، انا ندير لها الزيت الافونس من قبل كيما تريتلي، سي لو ميم برينسيپ. ندير لها الزيت و اي سي بون. Voilà. Je sais pas. Voilà. راني حمرت لو بولي بالطبع. انا حمرته très bien parce que لازم يتحمر. Le poulet c'est une obligation. لازم صوص بيضة ولا حمرا il faut يتحمر. هذه قاعدة، هذه جو بونس الناس الكل تعرفها. فوالا دوكا نقيو ولاد الدجاج نوجدوه. Combien de fois? Trida c'est 3 fois. Bon, il y a 2 fois ça suffit hein. تقدري 2 fois تكفي، بصح 3 fois de préférence surtout كي تكون تاع السميت. ولا 2 fois تفور bien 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 bien. نقعد ماشي خير. فوالا alors le temps lit. Oh on a fait le format chouïa à la cocotte. Voilà, c'est mieux comme ça non? طفيت تشوفوا هاد لي شارلاتون هادو مال الهموم هادو اللي راهم يدخلوا. بونجور لي زامي جو سوي هاي تشوفي اي فوالا. Parfois avec un peu de cannelle. هما لي بلا بو عليا ما جاتش غير من شبه هاد الحبه ولاد الدجاج، ما تنقدش بيان. شكون
Estağfurullah. Ben A bloktayım. 9. Evet. Evet. Şimdi mutfakta var ki internette canlı yok ama sıkıntı yok. Şöyle bir bakarsın. Sıkıntı yok. Buyurun. Yok sıkıntı yok. Buyurun. Mutfak da mümkün canım, sıkıntı yok. Tamam, tamam. Tabii değişik, plan program değişik. Tabii. Yoksa oradan baktım aslında beğendim de balkonu yok diye bakmak Balkon yok. Evet. Selamünaleyküm. Evet, tabii. Selam, hoş geldin. Les Constantinois, enfin les gens de l'Est, les sauces blanches ما يطيبوهمش ما يديرولهمش القرفة ماشي كيما حنا القرفة يديروها غير في حاجة حلوة اخي هكذا مانيش غلطة normalement c'est comme ça voilà. Je sais pas qu'est-ce qui se passe, on va mettre le ça. Je sais pas qu'est-ce qui se passe, mais c'est vraiment bizarre déjà. Alors, je baisse le live. Je sais pas. Voilà, alors Saïda boit sida normalement. Pas que oui, les sauces blanches, pas de cannelle. Anissa Khouda, salam alaikum. Mawlidkoum Moubarak. Inch'Allah, al Jami'. Non, la connexion راهي مليحة, راهي عندي راهي très bien. Après, وعلاه حبس le live, on sait pas. Il y a eu un bloc. راح تبرخب شفت الانترنت, elle est très bien. S'il vous plaît, والله ماني حابة يتقطع le live. Plus max de partage. ماشي معويدين نقول لكم vous partagez. نقول لكم بزاف يعني plusieurs fois partagez. نقولها خطرة ولا زوج في les live. Donc s'il vous plaît. قعد غير un petit moment برك نجمروا تريدة ونديروا الطمينة et je vous laisse. Donc un maximum de partage s'il vous plaît et plus de like. يرحم والديكم. نور الهدى بارك الله فيك. نور la cuisine algérienne. يطول عمرك. ميرسي بوكو. ربي يحفظك. شكرا. Et ben voilà, donc de temps en temps نعودوا نديروا هكذا. Du moment que تحبوا نديروا de temps en temps un plat algérien. Inch'Allah. Yemekler mi oluyor? Buyurun merhaba. Buzdolabı sizin yanınız. Bakın buzdolabı mutfağı biraz küçük gösterebilir. Buyurun. Yok,
Buraya böyle kullandım. Buzdolabı biraz enli olduğu için yerine sığmadı. 10 santim biraz dar var. Bizimki geniş enli olduğu için sığmadı buraya. O yüzden buraya almak zorunda kaldım. Yani Benim bile yalnız aksızlıklar bayağı büyük. yok değil. Annemle falan خيو وقتاش يجيو هاد الصراحة هادو شوفوا التريدات ديالنا وإلا بردت. Alors, tu m'as posé la question, Julia. Julia, en Turquie, ils font quoi? Bon, certes, يحطوا هذوك المكسرات، يحطوا اللوكم ديالهم، لي غاتو ديالهم في السهرة. Bon, le thé, bien sûr. Mais un plat محسوب يديروا un plat particulier, non. Non. ما عندهمش. يبغي يقراو القرآن. C'est bien, c'est une bonne chose aussi. Voilà. Non, ils font rien de spécial. ماشي كيما حنا. Non, ماشي كيما حنا. C'est pas du tout la même chose. Et عجبتهم الريحة. جاونا les invités, bon, ils vont pas tarder. Alors que ça sent trop bon. Eh oui, c'est comme ça. Bon, on est parti le forno à la cocotte. Symphony, une seconde, Symphony. Ouais. Vas-y. Hein? C'est pas vrai. علاش يا وليدي؟ Non. شكون راح ياكلها بصح؟ بصحتك. سامحوني، pardon. Alors voilà, نطلعوا على لا كوكوت ديالنا. هذه راهي بردت لنا تري بيان. نزيدو نحطوها الفور اون troisième fois. نزيدو نحطوها الفرن اون troisième fois et c'est bon. En Arabie Saoudite quand même يعني محسوب بلاد مسلمه. بون الترك ثاني بلاد مسلمه مي ما فهمتش. ونقول لكم حاجه، الناس يخدموا غدوه. سي با دو تو كوم شي نو. لي جون ترافاي دومان نورمال، ما يعطوهمش نهار تاع غدوه. باغ كونطخ العيد نو، كسوا العيد الصغير. غنيه مازال كي هنا راني نشوف. ميرسي حبيبتي. باغ كونطخ حنا العيد هنا في الترك يعطوهم 4 جوغ.
ما تفهموا والو. On comprend rien. Alors voilà. هذه باقي نحطها تحت الماء باش تخرج لي لا فابور. أنيسة خوجة، أهلا. فريدة عليكم السلام، صحة مولودكم يسلمك، صحة مولودكم نتوما تاني. دونك فوالا تفرنا تريدة نجمرو وندورو للطمينة. Alors ceux qui n'ont pas l'habitude يفوروا الدقيق essayez هاد لا ميثود والله elle est extra والله بالخف يتحمص باسكو يكون طايب ديجا ويفور تجيكم واحد الطمينه واش نقول لكم اكسترا. بسم الله يا ربي. نحيو لا فياند، نحيو لا فياند. راني كي لاتاي تاع الكوردوني انا راجلي يضل يعاير فيا يقول لي لو تي نشرب سخون مي دي فوا كي نكون هكذا اوكوبي تو سا با فوالا امين داك جريمه امين داك جريمه وهي رايحه. جات مريقه كيما نحبها انا خويترا. الله الله. فوالا نحطوه تاني بتيه ونحيو وسي نحيو شويه تاني حميصه باش من بعد تجينا سهله في لو دريساج. الحميصه هنا سي غار وين نصيبو حميصه شابه هذيك الكبيره هذيك والله سي تري غار سي فريمون غار. فوالا كوم سا من بعد تجيني سهله. Très bien. دركا التجمار بيان سور ماشي دوك تو سويت حتى وين نحي تريده اي فارت دايوغ نحي التريده وتبرد باش نجمرها. فوالا هادو هما لي زاستوس نورمالمون سي كوم سا. جاويده خموس يسلمك merci beaucoup. Alors c'est Jawida Aouf. Merci pour vos recettes délicieuses, votre sourire qui illumine notre journée. Merci Ratiba. Hamash. Je connais la famille Hamash. Ils sont d'Elbiar. والريح بارد يدخل. Oula, il fait froid. Je connais la famille Hamash. Normalement, ils sont d'Elbiar. يسلمك جاويدة شكرا نادية. Merci beaucoup. Perle d'Orient, السلامة الحبيبة.
عالسلامة سافا راكي مليحة؟ فوالا نحيو التريدة. بسم الله. هاي معنا الوادري ضربو كامل. فوالا عليه نسيناو مازال شويه. فوالا التفوار تهنينا منه. allez hop on a fini التفوار. دركا تبرد لنا شويه تريده ونجمرو. alors maintenant je vais mettre un petit morceau de margarine, pas de beurre. De la margarine. نقدروا نديروا du beurre mais c'est trop quand même. الغنمي والبقري ومدوسنا بالسمن. نديروا un petit morceau de margarine, ça ira très bien inchallah. أمناس بونجور دوران. عسلامة عسلامة ناس الغرب، أهلا وسهلا. فوالا allez هي نورمالمون تتجمر. لي جون دو ليست يتجمروا في كما تقولوا نتوما القصعه، حنا في الجزائر نقولوا الجفنه. فوالا تاع الحديد. كواكو هذا نقدر نجمر فيه مي بون معليش انا نجمر هنا. بسم الله. alors ce qu'on peut faire انا دركا في اللايف ما نقدرش نديرها كيما راهي هكذا. نقدروا نشمخوها بلا صوص ونخليوها تشرب تتجمر اوتوماتيكمون. فوالا il faut surtout pas كيما التختوخه تاع التفر surtout pas remuer كل دقيقه نردوها حنا. donc voilà. شوفوا je vais vous montrer. oh واش بيه. شوفوا المريقه كي شتات. شوفوا on n'a pas besoin تجينا خطره mais regardez vous voyez. alors دوكا واش نديرو ما نخليهاش تاني بزاف تبرد. نحطها هكذا نديرها لاصوص. نعاودكم لهنا. فوالا باردون فوالا ونحطها تتجمر.
ce temps نديرو الطمينه. فوالا نشعل عليها النار مي الوغ تري ان فو دو، ان فو تري دو. وندوق وإلا طابت سي بون نزيدلهاش المريقه، وإلا ما طابتش جو راجوت لا صوص. Alors, ce qui concerne الطمينه ندير تاع الحطب باسكو alors الاصل تاع الاصل on va faire طمينه algéroise d'accord. alors انا مرما فورت الدقيق، فورته وخليته يبرد، فوالا. alors مرما فورت الدقيق وخليته يبرد، حمصته بيان سور حتى وين ولالي دوغي. دونك لا سيمول موين، بصح اللي نمسوها رطبه، ماشي اللي نمسوها وتجينا خشينه وتجينا حرشه، نو ماشي هذاك هو اللي يصلح للطمينه. دونك فوالا سي لا سيمول موين اون ميم طون الي دوس، راهو محمص وراني نمس فيه رطب، فوالا. اي با لا سيمول فين بيان سور. alors la vraie طمينه algéroise انا شوفوا شاكا اي ليبر داكوغ، كل واحد كيفاش يحب يديرها. كاين اللي ما يحبش الحرور، كاين اللي ما يحبش القرفه، كل واحد كيفاش يحب يديرها. انا كيفاش تعلمت نديرها، حنا في لا فامي كيفاش نديروها، نضنا نديروها دو سيت فاسون، بالزبده با لا مارغارين. واللي ما يقدرش يشري الزبده اي با لا بون مارغارين. فوالا دونك افيك دو بور. بسم الله. انا شوفوا عيني هي ميزاني بصح حندير بلي ميزور معاكم من غير فات على العشاء. شوفوا حندير اون بيتيت كونتيتي، حندير 2 كويير، درت 2 كويير، نزيد شويه. اخي انا عيني كبيره، ما نديرش بالشحه. فوالا نزيد شويه، 2 مغارف تاع العشاء ونص، داكوغ. فوالا دو بريفيرونس حتى ندوب شويه الزبده باش ندير العسل، باسكو لو سكري يفو با العسل يغلي، باسكو الا غلا هاد لو ليكيد هذا الا فات غلا الطمينه تجينا مع السلجه و اي سي با بون. العسل هاكو عارفين كي يغلي سي با بون. دونك alors du coup نحطو يسخن. alors درت 2 كويير et demi تاع الزبده وندير 3 كويير تاع العسل، 2 كويير وشويه تاع العسل. après انا جو غوت je suis pas une très grande professionnelle, ما نديرش بلي ميزور، جو غوت. ميم كي ندير دي غراند كانتيتي جو غوت، ندوق. يفو با تجي حلوه بزاف تقهم، ويفو با تجينا صامته. فوالا. اي اوسي اون مي الحرور، حنا نديروها الطمينه لا فغي طمينه الجيغواز تندار بحرور النفسه. فوالا تندار بالحرور، سيتادير واش كل واحد كيفاه، سيتادير كو الحرور ما نديروش محسوب لو فات كو يتسمى حرور النفسه غير للنفسه، نو نديروه ا كونديسيون الحرور لازم يكون اكسترا. انا هذا حاجه كبيره شوفوا تلمو نخاف عليه، نحيد شويه من البلاره وغطيته من المقبل هو راهو بسيلوفان باش ما تروحليش ريحته. دونك اون مي دودون الحرور، اون مي دودون
الحرور. اي بي ومن الفوق اوسي. وشنو من الفوق؟ انا نحي شويه نزيد لها قريفه، دونك الحرور ونزيد له شويه قرفه و on fait la décoration. Et on fait la décoration تاعنا. Donc voilà, العسل il faut pas يغلي. العسل de préférence حاجه شابه كوم درنا زبده. نديروا العسل، حنا عندنا العسل في الجزائر هذاك تاع سوقي، يستاهل. عليه نقول الماركه ديالو، نورمالمون ما نهدرش. المرجان، يو مون ديو il est extra. Alors San Francisco ما نقول لكمش، c'est le top des tops. Voilà. Donc شوفوا انا ندوب، انا نزيد مريقه. هنا راهي نشفت لي تريده ومازال ما طابتش، دونك جي راجوتي ان بو. انا زدت مريقه. زدت مريقه وطفيت الفورنو. فوالا طفيت الفورنو. نخليها في هذيك لا فابور هذيك تكمل الطيب بها بالمريقه اللي فيها. فوالا شوفوا راني دوبت الزبده، راهي دابت تري بيان. درك ندير العسل. بون جو بو ميتر ايسي، با دو بروبليم. بسم الله. وحده ونزيد زوج. فوالا ونكمل نص عسل الشيفه اللي جبتو بالجزائر. فوالا الوغ شوفوا الزبده راهي سخونه، راهي تغلي. هذاك العسل هذاك كامل تحل. نحطها فوق النار 2 سكوند، ما نخليهاش كامل تغلي، والنار راهي ما راهيش قويه. Vous savez c'est important هاد لي ديتاي. هكذا الطمينه ما تيبسناش وتجي اكسترا، تجي اكسترا. Voilà. C'est bon. Chauffe-eau. Bon, je vais goûter, hein. Je goûte. Bismillah. شوفوا ديروا هاد والله نستعرف بروحي يعني شو فيير دو موا. اكسترا ماشي ديك الحلوه وماشي يا اخي راكو تشوفوا فو فوايي بيان. فوالا وماشي سامطه. الوغ الحرور ما جو مي ايسيي اللي ماشي ندار يديرها بالحرور. ايسيي بحرور النافسه. في هاد لا كونتيتي حندير هكذا غرفه تاع قهوه تاع مغارف تاع قهوه كحله. فوالا ونرمي لا سيمول. الوغ سي ليغور تربوا لا سيمول وتردوها فوق النار. الوغ هكذا مازالها جاريه. الانسان عينو هي ميزانو، ما تجيناش يابسه مازال اونكور. نزيد لها ان تو بتي بو. ومن بعد سي دي غوا بيان سور. لها شويه نخاف تجي ديك الطمينه هذيك لاكوز هذيك لي تترفد ب فوالا. هاي ليك طمينه اونكور. جو راجوت ان تو بتي بو، راني غير بالعقل.
فوالا. واش نزيد ولا لا؟ شوفوا هاكو تشوفوا. شوفوا نقول لكم حاجه، راهي لا لوميير هذه ناقصه، حنشعل هاد لا لامب باسكو الي كاتاستروفيك. فوالا شي خير هكذا. شوفوا هكذا نحب الطمينه. جو راجوت غيان دو تو. و اي اوسي يا اخي قلت لكم ندير طمينه وندير تشخشوخه ما فاسون، ونحبها في تبسي بلا، ما نحبهاش في تبسي غامق. طمينه نحبها في تبسي بلا. بسم الله. يا لحبيبه وديك الطمينه. الله اكبر كما قالت اختي حمام. Voilà. Alors maintenant, je rajoute un peu de قريفة في الحرور. Un peu de قريفة في الحرور. ويعني سمحوا لي نقول لكم تاني حاجة، ما نحب ندير لها ني جوز ني لوز ني مكسرات ني حلوة الترك. طمينه الجيرواز تاع زمان. هذه هي الطمينه. يعني بكل احتراماتي اللي يديروا الحلوة الترك واللي يديروا البندق واللي يديروا الجوز واللي يديروا اللوز واللي يديروا، انا نو يا اخي سي دي غوا. يعني شو با ان تران دو كريتيكي، راني نقول باللي انا نحبها كومسا، وندير لها الشكل لا طابع لا زوج هكذا بصبعتيه. الشكل تاع زمان نديرو مقروطات، نديرو هذا اللي يجي لي نديروه في المحلبي ونديروه في الطمينه. راني هلتها، ها هادو ما جاوش بان هاد الجهه. فوالا اي فوالا. هاي ليك طمينه تاع زمان اللي ما فيها لا حلوة الترك لا جوز، الي سامبل. هذه هي فوالا، هذه هي. تجي شويه واتونسيون دونك تزيد تحكم روحها، هذاك الطريق يزيد يشرب دونك دوكو تشرب لنا شويه، تجي تو سامبلومون اكسترا. الوغ ندوزو للدغيساج تاع التريده ونخليكم ترونكيل. داكوغ صافا. عجبتكم الطمينه ولا غير جوي غوتي؟ بصح ما ندوقش من هاد التبسي باش ما نفسدوش بور لا فوتو، مي جوي غوتي باغ لا. وقعت لي غنيه، وقعت تبسي وحده اخرى اكثر من هذا. جوزي ما جيتيش ديتي الحرور دونك هي يديها بالحرور. يا لحبيبه شحال الي بون. ولا لا الله يبارك، الي تري تري بون. قولوا لي بالسيف بالزبده والعسل البنين وزدت لها شويه عسل سان فرانسيسكو ولا حرور. كيفاش ما تجيش بنينه؟ سي با نورمال. بون بسم الله نوريكم تشخشوخه كيفاش جات. الوغ من قبل سيتي تريده، ماتنون سي تشخشوخه. شوفوا شوفوا كيش راهي مزربعه، ما ركزت ما حتى حاجه، الي جوست مانيفيك. بسم الله. نخلي تبسي برك لي فوازان. هما يسون دو بيرسون برك، نخلي لهم تبسي معمر. فوالا
Alors, je mets la courgette. والله ما نقيت ندير الحميصه، ما نقيتش الفلفل الحار، نقيه. نديرو لو بولي، بزاف كبير. Voilà la viande. نزيدو شويه حميصه. ونزيدو ولاد الدجاج. هادي نخليوها لي فوازان. فوالا on va juste nettoyer notre assiette. حميصه راح تشوفي لهنا. attendez 2 minutes برك. نشعلو هادوما باسكو فيهم يطلقوا لنا العنبر. شحال فرحت بهاد الشمع هادو. وكان نقيه ولي ما يبرقش. Je préfère comme ça. Alors قولوا لي إلا راكو تشوفوا بيان. هاي والله et voilà. Normalement on a fini. قولوا لي برك الا راكم تشوفوا الطمينه واقيلا ماهيش تبان. اتاندي ماهيش تبان. وي je vais reculer encore l'assiette. Voilà. Normalement راهي تبان هكذا. فوالا رانا كملنا ان شاء الله. عجبتكم تكون هاد
التريدة à ma façon. Voilà. وطمينا راكو شفتوها. دونك فوالا هذا هو le menu تاع اليوم. Et le plus important, beaucoup de salade, beaucoup de دعاء. إن شاء الله ربي العزيز يتقبلها لنا صدقة جارية يا ربي على ميمتي الله يرحمها وعلى جميع المسلمين وجميع موتانا. فوالا دونك فوالا هذا هو اللايف تاع اليوم. هذه هي تريدة تاع بلادنا العزيزة. دونك ان شاء الله ما كنتش ثقيله عليكم، ان شاء الله عجبتكم لا فاسون دو فير تريدا. سي à peu près la même chose. كل يديروها دو سيت فاسون ميزا بار انا اللي زدت لها راس الحانوت اي كلكو توش. دونك فوالا اي طمينه تاع الحرور تاني اسيي لا elle est très bonne. انا نحب كي دير لي الوجه هذا تاع ليدا مو جادور اي تاع الزبده. دونك فوالا انا ما بقى لي غير نتمنى لكم تجوزوا مولد نبوي كريم، صحه مولودكم، صحه مولد كامل الامه الاسلاميه، العقوبه ان شاء الله لكل عام، الله يجعل يتعاد علينا بالصحه والهنا، يعطيكم الصحه de rester avec moi. C'était vraiment très agréable. والله c'était vraiment très agréable. ونقول لكم ان شاء الله في الملتقى بحول الله. بقاو على خير و désolé اللي ما قريتش لي ميساج تاعهم. جو في ريفيزيوني لو لايف ونعاود. صافا عجبتكم؟ نورمالمون عجبتكم؟ صافا سي بيان بريزونتي؟ très bien. بابا مسكين ما دارش لا سيست واقيل. مازالك معانا بابا يمنا. اي بن فوالا دونك فوالا يعطيكم الصحة. ميرسي بابا، ميرسي يمنا، يعطيكم الصحة. ميرسي à toute ma famille, ma première famille, ma famille originale et ma deuxième famille اللي هي نتوما. ça sent trop bon يطلقوا العنبر، ça sent trop bon. donc voilà. ريحة العنبر جادور. دونك فوالا يعطيكم الصحة، بقاو على خير ان شاء الله في الملتقى بحول الله. مع السلامة، السلام عليكم.